المنتخب المروكي ما يلحقش النصف نتاع المنتخب الكونغو. شا دار لهم بولبينا اليوم يا. بالك المنتخب التنزاني هو مع المنتخب الكاميروني في الربع النهائي. لا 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 لا، دار لهم السيليمه هذيك. المنتخب المروكي ما يلحقش النصف نتاع المنتخب الكونغو. ونزيدكم من الشعر بيتا، المنتخب التنزاني لولا الكولاسة، لولا غياب الفار، لولا الحكم اللي كان معاه، لولا حرمانهم من ضربات جزاء، لا شفتوا بالك المنتخب التنزاني هو مع المنتخب الكاميروني في الربع النهائي. وحنا المنتخب التنزاني ضربناه بسباعيه عادي يعني. نيجيريا فازت على من؟ على الموزمبيق، مباراة كانت جميلة جدا، فازوا عليها بصعوبة، مش معناتها 3-0 سمعت تقول باللي الموزمبيق ما لعبوش. كاين فرق ما بين منتخب يلعب وما يسجلش، ومنتخب من محاولة يسجل. donc هذه هي. وحنا منتخب الموزمبيق فزنا عليه aller-retour بخماسيه وبثنائيه وفي اصعب الظروف، رمضان راكم شايفين. فبالتالي احصائيات واستنادا الى المعطيات المتوفرة، كاس افريقيا بين قوسين، ما كاش منتخب اصعب من الكونغو، وحنا فزنا على الكونغو. الطريق راهو معبد نحو من؟ نحو كاس افريقيا. لكن ما ننساوش حاجة، الا الكولسه كانت بنسبة 50%، دوكا راح تولي 100%. لذلك نقول وليد صادي، وجهت لك نداء في الفيديو السابق وقلت هذه المباراة سواء تكبر في عين الجماهير او تنقص، راك قمت بالمهمه. تحكيم كان لاباس به، انت ماشي انت، المهم تحكيم كان مليح، باش ماشي لما يغلط نطيحوا عليه ولا ما يدير حاجة مليحة نديروا روحنا ما شفناش. لكن مازال كاينه خدمة واحدة اخرى، ما بقاش، بقى لنا مباراتين على الكاس، بقى لنا مباراتين فقط. نروحوا لنيجيريا، ما راهمش ممكن البعض يخلعوا اسم نيجيريا، ما ماشي ذاك المنتخب تاع بكري. وبالاضافة اوسيمين يقولون، ونتحقق من المعلومة ان شاء الله، غادر المنتخب النيجيري، علاه ما على باليش، بصح لازم نتحقق المعلومة ان شاء الله. نيجيريا بلا اوسيمين ما كاين والو. ومنتخب نيجيري يلعب لعب مفتوح، ما يتكتلش بالكونغو. تقريبا الخطة نتاعهم كيما حنا، تقريبا كيما حنا، عندهم رباعي، ثلاثي وسط الميدان وثلاثي هجومي. ممكن تشوف يعني نوع في الاسلوب ممكن يتغير ما بين الدفاع والهجوم، لكن تقريبا نفس طريقتنا. فبالتالي هنا الطريق راهو معبد، لكن لا يجب علينا ان نغتر بهذا الفوز. على بالي باللي واش داروا لنا، نحو التذاكر، لا لا supporters الكونغو، لا لا الجزائريين برا ما خلاوش يدخلوا، لا لا البلاطوهات كاع ضدنا، لا لا الحمد لله رانا مركزين، رانا رايحين حبه حبه. لكن فقط يا بيتكوفيتش نريد توظيف الاحسن، توظيف الاجدر. ما راش نذكر الاسماء، لكن كاين لاعبين بينوا المعدن نتاعهم، ما يبقاوش في الاحتياط. ماشي كي نشوفها انغلقت عليا اي بايا وما فيهاش اي حاج موسى طازا امورا بولبينا انت ولي بلاصتك تولي بلاصتك، ما نتفلسفش. شيء بيتالق في وسط الميدان خليه في وسط الميدان، هو ولا مازا خير واحد فيهم، معليش. نفس الشيء عمورا يلعب على الجهة اليمنى او الجهة اليسرى، من يعني ما يلعبش راس حربه، ما يعرفش. عمورا عنده السرعة، نقطة قوته انه يهجم المساحات، يسبق الكره وحكمه نتايا، اما المرمى لا يرحم. اما باش تقول لي راس حربه ماهوش لاعب تقني ولا مهاري. رياض محرز القوة نتاعو منطقة 18 متر، اما نلعبه هو خلف المهاجم ونبدل الخطة، او اذا حبيت نلعب بجناح، جناح يبان حاج موسى. حاج موسى خطره، لا لا زوج لا troisième، كاينه حاجة. رياض محرز اليوم لما انغلقت ما دار والو. علاش؟ لانه ماتش تاع اليوم الكونغو قراو باللي رياض محرز المشكل او نقاط القوة نتاعو على منطقة 18 متر، المراوغه والكروشي وما ذلك، فبالتالي حاولوا يخرجوه الى منطقة حتى ولا حتى وسط الميدان، ما خلاوهش يتقدم يروحوا hors-jeu. لكن احنا ما قريناش المنتخب الكونغو، ولذلك نقول يا بيتكوفيتش لازم تعاود تشوف كاع مباريات المنتخب النيجيري. ما هوش منتخب صعب، والله ما راهو منتخب صعب، وذكروا كلامي. الى الكونغو بهذا الاداء ودرنا اخطاء وربحناهم، نيجيريا لو كان نلعبوا ونكونوا في يومنا باذن الله تعالى والله يروحوا بثلاثيه. ما راهوش منتخب صعب. في عجالة نقيموا اللاعبين، نبداوها بالمايسترو تاعنا عادل بولبينه المنقذ، والله يستحق المكانة. على بالي باللي مشكل على الجهة اليمنى، ولكن نقول خلي المنافسة ما بينه وبين عموره. اما فرز شيبي ما راهوش جناح. لوكا زيدان كالعادة، على الاقل ماشي على الاقل، اخيرا عندنا الراحة فيما يخص منصب حراسة المرمى، والله غير عانينا، الحمد لله لوكا زيدان. على الجهة اليمنى برغالي اليوم كان رائع، كنت خايفة دفاعيا، دار خطا خطأين، لكن معليش، انا لما تخطئ في وسط الميدان ما يهمنيش، كان رائع. ماندي وبن سبعيدي داروا وش عليهم، ولكن في الصراعات الثنائية تفوقوا عليهم اللاعبين الكونغوليين، حق يقال. لذلك لازم شوية خدمه، على بالي بلي ارهاق وعياو، لكن على العموم مش معناتها ما كانوش ملاح، le plus possible داروه، لكن لاعبين كونغوليين في الصراعات الهوائية قضاو عليهم. على الجهة اليسرى ايت نوري، يعني نقدر نقول كان رائع، نقدر نقول كان رائع، كان مليح، يعني كان مليح الحمد لله. اليوم اللاعبين كانوا كاع ملاح ما شاء الله، فقط اليوم التوليفه او الاسلوب اللي كان يعني خطوط متباعدة جدا. بالنسبة لبن ناصر قدم عليه ايضا، كان في المستوى. حماد عبدلي عوض بن ناصر، كان ما شاء الله ايضا. شيبي لما كان على الجهة اليسرى لم يقنع بتاتا، لكن لما دخل وسط الميدان اعطى هذيك الامكانيه. اليوم مازا غائب تماما، ماشي هو السبه، السبب ما كاش اللي يعطي له الكره، ما كاش اللي ينقل له من الثلث الاول للثلث الاوسط اللي هو من خدمة عبد الله، لكن هما غلقوا، ضغطوا على عبد الله، ضغطوا على بن ناصر باش ما يمدش الكره لمازا، مما خلينا مازا يولي حتى المنطقة نتاعنا باش يمسك الكره ويقدمها الى ايت نوري او بالغالي. لذلك اليوم كان غائب. عمورة لما لعب جناح شفناه، لما لعب راس حربه ما بانش تماما. رياض محرز اليوم 50 50 50 50، الخطورة نتاعو ما شفناهاش بزاف. دخول البدائل، بونجاح اليوم نتحيلو بونجاح رغم انه ما سجلش، ولكن دار واش ما قدرش يدير عموره، يعني وقف مسك معاه لاعبين. اما عموره كانوا شغل دايرينو شغل ما كاش. علاش؟ لانه ماشي راس حربه. رامي زروقي نقدر نقول شبه assist، او نقدر نعطوا له assist مسكين، معليش لكم ماشي هو. اما بولبينا كان ما شاء الله اليوم، اليوم كان ما شاء الله عليه. بلا ما ننسى بالعيد كان في القمه ايضا، معه حقك بالعيد ايضا من اللاعبين اللي يستاهلوا انهم يحترفوا في اي نادي، بدون انقاص من قيمة الشبيبه، ولكن الى نبكيو على منتخب بالعيد لازم يروح الى اوروبا، واذا نبكيو على بطوله محليه بالعيد راهم مليح في الشبيبه، باش ما نغضبوا هذا اللاعب. لكن انا باعتباري صانع محتوى خاص بالمنتخب الجزائري، ماذا بيا اللاعب تاع المنتخب يروح الى مستوى كبير وكبير وكبير جدا، واكيد تتفقوا معي لان البطولة المحلية ما نقارنوهاش مع البطولات الاوروبية. على كل حال الاهم هو الهدف، يجب ان لا نغتر بانفسنا ونقول hard luck لفوزي لقجع. با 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 بكل بيت، لا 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 لا، شا دار لهم بولبينا اليوم يا يما؟ قال لهم شوفوا، احنا ماشي نيجيريا وحنا ماشي الكاميرون وحنا ماشي الاخرين، تعرفوهم الاخرين. هذا بيت سيليما، بيت عالمي. قال لهم هكا يا كينشاسا، كيما تبغوا تسموا بلادكم، كينشاسا ولا زاير، يعني طيارة طياره. vous avez ouvert votre bouche trop trop، congolais، rentrez chez vous، nous on rentre pas. quel match، quel but، quelle rentrée، oh là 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 là، دار لهم السيليما. هذه c'est ça، هذه الطريحه. Les congolais، بولبينا دار لكم الطريحه، عطاكم الطريحه. c'est un but تاع الطريحه، هذا هو البيت تاع الطريحه، parce que حنا نسموها الطريحه. دار لكم الطريحه. او لو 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 لو، لو. ما خرجش علي بولبينا، خرج علي عزراين كعرب هذاك، عزراين خرج علي وي قاسالو با n'importe quel gardien، n'importe quel gardien ما يقبضهاش يا جماعه، ما يقبضهاش. راني نقول لك ما كاش حارس في العالم يشدها هذيك، ما كاش، ما كاش، ما كاش، ما كاش، وما كاش. هذيك هي، ادخلوا لدياركم les congolais، هذه هي. nous on est là، les Algériens، on est là، on est là، on est là. 1 2 3، viva l'Algérie، 1 2 3، viva l'Algérie، voilà. allez les verts، allez les verts، لا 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 لا، اوه اوه. هذه المقابلة اللي كنا نحوسوا عليها. c'est المقابله، c'est une référence. ها هنا tester l'équipe تاعك، هنا تيستيها، هنا تيستيها واش عندها في ال ventre، avec les blessures، avec le temps، فيها كلش. الحاكم ça va، الحاكم ça va، غمض عيني، ça va، ça va، ça va. اللي كنا خايفين منها ما صراتش، mais la fin de match c'est exceptionnel. دخلهم في التاريخ les كينشاسا هادو تاع les congolais، ما يزيدوش يهضروا، ما يزيدوش يحلوا فمهم. بولبينا دار لهم هاك، غموه. Même mon fils، 13 ans، قال لي papa، ça parle trop sur les réseaux. قال لي هكذا، قال لي بابا يهضروا بزاف، ils parlent trop، قال لي ça parle trop. هي هما pourtant قلال علينا، mais سيليما كي نقول لك بيت سيليما، هذا بسليمه قد سيليما. راني نقول لك ركب عليه عزراين، علاش تحس عزراين كي يركب على الواحد هكذا؟ ركب عليه، راك عارف باللي دا المسؤولية وخذا الوقت اللازم، بيدينا على الشيطان الحرامي. حشم يا حلمي نار، ها بغيتي تاكلونا، سقتوا فينا، هنديروا لكم، هنعملوا لكم، هنديروا لكم، هنعملوا لكم، هنديروا لكم. استنى، عازم حنا نيجيريا، عازم حنا الكاميرون. احنا راه l'Algérie، احنا راه l'Algérie، انا هاك يموتوا على العلم. حاربوا اليوم، اليوم لعبوا حرب، هذه باش عجبونا، مقابله قتاليه، مقابله رجوليه، tactiquement كانوا كاع وحاضرين. كاين اوقات المقابلة وين كانت عندهم بعض اللقطات هكذا يشدوا ال ballon، sinon باش ما يزعفوش les Congolais عطيناهم الكره ومن بعد قلعنا لهم الكره، نعطوها لهم ونقلعوها لهم، راك فاهم؟ هكذا درنا لهم les Congolais، هكا درنا لهم اليوم، هكذا تبغوا هذه تخلطوا فينا، جيت تحوسوا علينا حنايا كاع الاخي l'Algérie مع l'Algérie تخرج فينا. انت تقارن، انتم تقارنوا رواحكم معانا، كي دير انتم ما تقدروناش في الجرينطا، ما تقدروناش في الجرينطا كاع ما تقدروناش. نقول لك حاجه، الله يعطيكم الصحه، الله يعطيكم الصحه، الله يعطيكم الصحه. او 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 فرحتونا، اقسم بالله العظيم لا فرحتونا. كي نقول لك فرحتونا فرحتونا. هذا ماتش نعتمدوا عليه، هذا هو الماتش اللي نبنوا عليه، هذا هو الماتش اللي كنتو انتم تحوسوا عليه وحنا نحوسوا عليه باش نعرفوا واش كاين. هذا هو الماتش تاعنا، نعرفوا واش عندنا حنايا. يبقى اليوم راني نقول لك بولبينا كي يرقب على ال gardien تاعهم كي شغل عزراين جاي يديه، روح راك داير هكا على روح طاح يا دينك وين حطها له والو، ماشي لك تاع بالعقل ولا كاريسا، لا لا، بوم تاع قريب خرجت من ال filet، قريب راحت للمدرجات. نقول لك حاجه، ما كاش هيك تاع واحد ما عجبنيش، ما كاش تاع واحد ما عجبنيش في المقابله، كاع نساوها لي تاع واحد ما دارش ولا من ال gardien حتى ال banc de touche حتى اللي ما دخلوش كاع، الله يعطيهم الصحه. voilà مش ما parce que ما تقدرش تربح بعمل فردي مقابله كيما هذه، ما هذه ماشي تاع عمل فردي، هذه تاع عمل جماعي. اليوم ربحنا جماعيا، c'est pour ça قلت لك اليوم بان المنتخب تاعنا، بان الفريق تاعنا وبان عندنا، ودروك نعرفوا واش كاين، دروك تعرف باش تقابل، دروك المنتخبات اللي بقاو عندك باش تقابلهم، عرفت باللي عندك باش تقابلهم. هذاك c'est un test اليوم، لا لا، c'est la confirmation، راك فاهم؟ بوركينا تستينا، اليوم la confirmation، ومازال مازال. هيا c'est à qui le tour دروك؟ c'est à qui le tour؟ مع من طحنا؟ مع من؟ à qui؟ ارواحوا ارواحوا ارواحوا، انا قارعوكم، ارواحوا نيجيريا، ارواحوا ارواحوا كاع اللي بغى يجي. هيا دروك، هيا هيا، اسمع، هيا هيا الكاف، عاودوا عاودوا لكم، باغيين يلعب معنا ديروه لنا. هيا انتم خيروا الكاف، هيا قلعوا قلعوا، خيروا واحد ما يربحنا، خيروا، حبسوا كاع، حبسوا ال tournoi وديروا واحد ما يلعب معنا. هيا لقجع، vas-y vas-y لقجع، اسمع، ايه لقجع، انت موتسيبيا، ايه تيريرا كاع دير هكذا تيك، دير tirage وعطونا فريق. هيا خيروا فريق، هيا روحوا جيبوا لنا، مش جيبوا لنا البريزيل ولا جيبوا لنا الالمان ولا جيبوا واحد يربحنا، هيا جيبوا لنا واحد يربحنا. هذه لك القجع، جيب لنا واحد يربحنا انت موتسيبي، ديروها، هيا لكم رجال، ديروها، جيبوا لنا واحد يربحنا، parce que la coupe راهي في الجزائر. هذه la coupe هذه ندوها وندوها من الدار البيضاء باذن الله، ندوها. هذه la coupe تاعنا، هذه la coupe تاعنا باذن الله تاعنا، وانتم راكم شامينها باللي تاعنا وندوها. ماتش كيما هذا وما نديهاش، référence كيما هذه وما نديهاش. راني نقول لك القجع غير عاود ال tirage تاع صاحبك، اقسم بالله ما يسلك غير ال tirage، غير جيبوا لنا فريق يربح، parce que جيبوا لنا فريق كيما الكونغو نزاطوه. انا نقولها لكم، القجع غير زعقات عليك، ما عندك وين تروح، رانا فهم قاعدين، رانا فهم حتى نرفدوا القلة ونروحوا عند عمي تبون. هكذا داير عمي تبون، راه يقارع القله. 1 2 3، viva l'Algérie.